في العالم كامل بزاف ديال الناس ما بقاوش كيعتمدوا على الصباغه ديال الواجهات. دابا كاين واحد الحل اخر، العزل الحراري من الخارج. كيفاش كيدار؟ كيلصق على الحيوط الواح صلبه عازله بحال ال polystyrène expansé ولا ال polyuréthane ولا الصوف المعدني. هاد الالواح كتكون بحال واحد الدرع كيعزل البرد ديال الشتاء، الحرارة ديال الصيف، وحتى كيخفض شوية من الضوضاء اللي جاية من برا. من بعد كيتغطى كل شيء بطبقه ديال l'enduit المسلح مثلا، كتحمي وكتثبت السطح، وفوق منها كيجي l'enduit ديال التزيين ولا الصباغه. في العين كتبان الواجهة نقيه، ولكن في الحقيقة هذيك واجهه ماشي غير الجماليه، راه غلاف حراري كيعطي راحة في الداخل ويزيد في القيمة ديال البناية. كيفاش؟ مثلا عندنا التدفئه اقل، climatisation اقل، ومصاريف اقل، ومع هذا الشيء كله كتربح واحد الحماية طويلة من التشققات والرطوبة والتغيرات الحرارية بلا ما تمس الحيوط من الداخل.